السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة وصفات وتدابير مع أم تسنيم اللي هي كانت المسيلية. اليوم رايحة نشارك معاكم كاطو اقتصادي غير بزوج بيضات يقطع لك 40 حبة. انعميه 40 حبة، رايحة تستقهوي به كما انا استقهويت به وخليته لوليداتي بعد ما خرجوا من l'école. اروحوا نعطيكم الوصفة مع بعض، يجي زاكي وبنين وهشيش وش نقول لكم، وثاني اقتصادي بمكونات متواجدة في كل بيت. انعمي شهيتكم في الجنة على القهوة هذه. نروحوا مع بعضنا نوجدوا الوصفة في récipient يكون نظيف اكيد. نروحوا نجيبوا زوج بيضات نتاوعنا نكونوا مشلينهم اكيد على درجه حرارة المطبخ، يعني ما يكونوش في الفريجيدير. نجو نكسروهم كيما هكذا ونزيدوا لهم فنجان تاع سكر رطب. شوفوا لا حبيتوا تدوبلوا المقادير كيما حبيتوا، شفتوا فهمتوا زينات. المهم نديروا زوج بيضات كاملين مع فنجان، حنايا هنايا رايحة نكيلو بالفنجان اي فنجان عندك، فهمتوني؟ يعني ما حسبت لكمش شحال فيه ولا mais الفنجان هذا اللي راكم تشوفوا فيه هو اللي رايحة نكيل به الحوايج الاخرين. كيما قلت لكم هنا عندي زوج بيضات، هنا فنجان تاع سكر رطب، مغرفه تاع la vanille، ونص فنجان تاع نشا اللي ما يعادل 3 مغارف تاع ماكله bombé تاع مايزينا، فنجان ثاني تاع زيت كيما راكم تشوفوا هكذا، وعندنا paquet تاع خميره كيميائية يعني خميره نواره. هذا ما فيه يا البنات، اقتصادي. شكون اللي يقول لي هذو المكونات ما عندكش في الدار؟ ساهل ماهل، ما فيه لا ماغارين، ما فيه حتى حاجة اللي مكلفة. المهم voilà هنايا نروحو نخلطوا المكونات مع بعضاهم كامل حتى يتجانسوا كما راكم تشوفوا. ما حبيتش يعني نقص من المقطع، حبيت ان نسرعوا برك باش تشوفوا يعني كيفاش يتجانسوا مع بعضاهم، غير ب la fouet ما تخلطي بيدك ما والو. هنا نروحوا للمرحلة تاع تخلاط باليد. لازم تحطي هذيك la fouet وتشوفي الفرينة تاعك كيفاش. كاين فرينه من الفرينة اكيد، ديما نقول لكم كاينه فرينه اللي في ساعات يعني تلم العجينة، وكاينه فرينه اللي تزيدي وتعاودي وهي رايحة. هنا نغربل الفرينة بال quantité القليلة ونبدا نخلط غير بالعقل. شوفوا هنايا تقريبا ادات لي زوج كيسان ونص فرينه، وكل فرينه وكيفاه يا البنات. نتوما ديروا غير بشوية ولموا العجينة هكذا غير بطرف صباعكم، ما تعجنوهاش حتى يعني تتلم العجينة نتاعكم. دوك تشوفوا معايا الطراوه تاع العجينة كيفاه تحصلت عليها. voilà تكون العجينة طرية كيما شفتوا هكذا، كي الكاطو كيما الكروكي. شفتوا الكروكي يا البنات؟ هاي والله. هنايا نحطوا البلاطو نتاعنا، هنايا درت papier cuisson ورايحه نشكل معاكم الحبات. شوفوا هنايا واش حبيتوا شكلوهم، تحبي ديريهم بالطابع تاع صابلي عادي، تحبي ديريهم كريات برك وتخليهم هكذاك normal، يعني التزيين اللي كنتيا انتي واش حبيتي. تحبي ديريهم هكذا مدورين وترشي عليهم الكاكاو من الفوق وتلوحيهم يطيبوا عادي ثاني. تحبي يعني هذو يا البنات ما دهنتهمش بالبيض خلاص، لحتهم direct. ودوك تشوفوا معايا واش درت لهم يعني من الفوق، يعني تزيين عادي بسيط جدا، يعني كي تذهب لك واش طيبي القهوة العصر لوليداتك ديري هذا ورحمي لي بالوالدين وادعي لي بدعوة خير. هذه هي البنات، نحب نجيكم ولا نجيب لكم غير الوصفات الاقتصادية اللي ما يكلفوش، فهمتوني؟ هنايا كما شفتوا هنا الميزان ما كانش عندي، يعني عيني ميزاني، حاولت انه نديرهم هكذا كريات صغار جايين هكذاك شغل باكيطات صغار، وهنايا زينتهم غير بالفرشيطه. شوفوا كيفاش درت. كاينه اللي تخلي العجينة شوية طرا من هذه، ديري الفرشيطه برك، ديريها في شوية فرينه، غطيها في الفرينة وديري هذا الشكل. كاين تحبي ثاني تزيني بال bouchon، واش حبيتي زيني، وليك نتيا يعني الفن نتاعك هذا خاطيني انايا، فهمتوني زينات؟ انا حبيت نديكم بحاجات بسيطة هكذا باه نهنيكم. وكاينين عباد ما عندهمش بالك صوالح اللي نزينهم ولا نزين بيهم، ولا هذيك اللي راني نعاود ونقول باللي وصفه اقتصادية وما تكلفش خلاص يا البنات. سواء في التزيين ولا في اي حاجة. Voilà، هنايا راني ندير شكل من وشكل من، وانتوما ادوا الفكرة وجربوها وديروها في الدار. Voilà، انا نحب يا البنات ندير وصفه كيما نقولوها من نحب نخلق هذاك الجو تاع من حاجة ندير حوايج، فهمتوني؟ ما نقعدش ندنك هذيك الحاجة ما عنديش، هذيك الحاجة ما عنديش. المهم نطيب ونفرح وليداتي لو كان بحاجة، بابسط حاجة، فهمتوني؟ شوفوا ال quantité، هذا البلاطو غير الاول، دوك تشوفوا معايا البلاطو الزاوج. والله يبارك طابت منا، طاحوا عليها وليداتي منا، والله غير même pas ما صورتها لكمش، يعني مليح، يعني على حسب ال quantité الكبيرة. شوفوا هذا البلاطو زوج راني ما صورتوش، البلاطو الاول برك راكم تشوفوا فيه في الصينية، الله يبارك تقريبا راه رايح ل25 30 حبه كي والو، والبلاطو الثاني فيه تقريبا 10 ولا. المهم يجيب لكم الحبات تقولوا 44 حبه. وشوفوا الحشاوه تاعو والطراوه، حبات خليتهم simple وحبات درت لهم غير شوية صفار بيض من الفوق وكاوكاو، هذاك كيفاش يقولوا الخدع المؤمنين اللي faux pistache. Voilà، ساعة ساعة يهربوا لي الكلمات. هذا هو الكاطو، ان شاء الله عجبتكم الوصفة وعجبتكم الطريقة، وروحوا جربوها وخلوا لي في les commentaires est-ce que بنينه ولا لا لا. هنايا درت قهيوه والله الله باه نقعد راسي ونشرب بغارضي وشهيتكم في الجنه. هاني كورشتكم على الوصفه، نوضوا ديروها يلا. ما بقى لي غير نقول لكم نحبكم ونموت عليكم، وما تنسوش ديروا ال j'aime، تشتركوا في القناة. في امان الله في وصفات جديده، سلام.